ليه نعمل المجهود أكتر من مرة لما ممكن إن إحنا نعمله مرة واحدة بس ونستفيد من الفيديو بتاعنا على اليوتيوب في كل منصات السوشيال ميديا وخصوصا الفيسبوك لأن هو عليه أرباح. يعني في ناس بتعمل الفيديو مرة واحدة على اليوتيوب وبعدين تنشره في كل المنصات، سواء الفيديو ده فيديو قصير أو فيديو طويل. هل الموضوع ده فيه مشكلة؟ هل ممكن تاخد مخالفة من اليوتيوب أو منصات السوشيال ميديا؟ طيب هل الربح من الفيسبوك أحسن من اليوتيوب؟ وهل في ربح من منصات أخرى؟ طيب ينفع أخد الفيديوهات من المنصات التانية زي الفيسبوك وإنستجرام وتويتر وأحطهم على اليوتيوب؟ ده اللي هنتعرف عليه في فيديو النهاردة. بالمناسبة إيه أفضل وقت أنت بتسجل فيه الفيديو؟ هل الصبح مثلا أو بعد صلاة الفجر ولا الظهر ولا بالليل؟ هقول لك أفضل وقت بالنسبة لي عن تجربة. انترو وراجعين على طول. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بيكم. لو أول مرة تشوفني أنا أحمد ممدوح، والقناة بتهتم بتطوير مهاراتك في صناعة المحتوى عشان يكون عندك بيزنس أونلاين. لو مهتم بالمجال ده ممكن تشترك في القناة وإن شاء الله بإذن الله هيعجبك المحتوى. بالمناسبة كورس صناعة المحتوى بدون ظهور عن طريق الذكاء الاصطناعي أصبح جاهز. لو أنت مهتم إن أنت تاخد خصم كبير وقت إطلاق الكورس سجل في النموذج اللي موجود في صندوق الوصف. في الحقيقة موضوع نشر فيديوهاتك اللي على اليوتيوب على السوشيال ميديا عليه جدل كبير جدا. في ناس بتقولك انشر على الاثنين في نفس الوقت، وناس بتقولك تنشر على الفيسبوك الأول وبعدين اليوتيوب، وناس تقولك غير في المونتاج وبعد كده انشر الفيديو بتاعك على الفيسبوك بعد ما تكون نشرته على اليوتيوب. خليني اقول لك الخلاصة في الموضوع عشان ما تتعبش نفسك على الفاضي. لو نشرت نفس الفيديو بتاعك على الفيسبوك بعد ما انت نشرته على اليوتيوب وعايز تحقق الربح من الفيسبوك، هتجيلك الرسالة الظريفة دي. هي بصراحة مش ظريفة ولا حاجة، بس يعني محتوى غير أصلي إلى حد كبير، وبكده مفيش أرباح على الفيسبوك. وهتدخل بقى في إن أنت تراسل الدعم وقصة طويلة، وده حصل مع ناس كتيرة وحصل معايا شخصيا. طيب هي أرباح الفيسبوك أصلا تستاهل الموضوع ده؟ هنعرف بعد شوية. الحل ان انت تعمل محتوى مختلف للاتنين، وده اعتقد صعب ومجهود كبير، ولكن في ناس بتعمل مونتاج مختلف لنفس الفيديو اللي هم رفعوه على اليوتيوب وبعدين يرفعوه على الفيسبوك، والطريقة دي نفعت معاهم لكن هي مش مضمونة بنسبة 100%. طيب هي ايه اصلا شروط الربح من الفيسبوك؟ ان انت يكون عندك 5000 متابع على الصفحة بتاعتك، كان قبل كده 10000 و5000، ويكون عندك 60000 دقيقة مشاهدة في خلال شهرين، وكل فيديو يتشاهد لمدة دقيقة على الأقل، ويكون عندك 5 فيديوهات علنية موجودة عندك في الصفحة بتاعتك. وما تكونش طبعا الصفحة دي هو حسابك على الفيسبوك، لا تكون صفحة بيزنس انت عاملها وبتنشر عليها الفيديوهات بتاعتك. طيب ليه نفكر اصلا في موضوع الفيسبوك؟ ليه مش بس نكتفي باليوتيوب؟ بصراحة الفيسبوك الانتشار بتاعه كبير وبيساعدك ان انت توصل لجمهور اكبر في وقت اقصر، وبالتالي اي فيديو هتنشره على الفيسبوك هيوصل لعدد اكبر بكتير من اليوتيوب، ودي الحقيقة اللي لازم احنا كلنا نعرفها. وبالتالي ما ينفعش تتجاهل منصة مهمة زي الفيسبوك. طيب اعمل ايه يا عم احمد؟ قفلتها في وشنا. ده سؤال جميل وفي محله. خليني اقول لك لو انا مكانك المفروض اعمل ايه. انا هرفع الفيديو على اليوتيوب وكمان هرفعه على الفيسبوك، مش هنشر الرابط بتاعه، لا هرفعه كمان على الفيسبوك، وده هيساعد جدا في الانتشار. وتحت الفيديو تحط روابط القناة بتاعتك وتحط كل التفاصيل الخاصة بيك عشان توصل لجمهور اكتر، وهتكون الناس اللي بتتابعك وحابة المحتوى بتاعك عارفة ان انت عندك قناة على اليوتيوب، وبالتالي هتروح لك على قناتك. وكمان في استراتيجيات هنقولها بعد شوية هتساعد الناس اللي بتتفرج عليك على الفيسبوك ان هي تروح على قناتك على اليوتيوب. وبلاش بقى يا معلم تفكر في موضوع الربح من الفيسبوك لانه فعلا في صداع كبير، وكمان هنعرف بعد شوية انت ممكن تربح قد ايه من الفيسبوك ونقارنه باليوتيوب. وبصراحة انت كده هتكون اتبعت استراتيجية ان انت ركزت على الربح من اليوتيوب وبتستخدم الفيسبوك كأداة عشان تساعدك. طبعا سامعك وانت بتقول لي المشاهدات اللي هتيجي على الفيسبوك مش محسوبة لان انا رفعت الفيديو على الفيسبوك ما حطيتش الرابط بتاعي. كلامك صح 100% وانا عارف ده وكلنا عارفين ده، لكن المشكلة ان انت لما بتنشر رابط القناة بتاعتك بس على الفيسبوك، الفيسبوك ما بينشرش المحتوى بتاعك وما بيعملش اقتراحات لان هو بيتضمن رابط خارج الفيسبوك، وبالتالي هو عايز الناس تقعد على الفيسبوك. فالافضل طبعا انت ترفع الفيديو بتاعك على الفيسبوك عشان ينتشر اسرع. ويا سلام بقى لو عملت ريلز، لان هي اكتر حاجة منتشرة دلوقتي الريلز على الفيسبوك وكمان الريلز على الانستجرام. طيب الكلام ده على الفيسبوك، طب بالنسبة للمنصات التانية وضعها ايه؟ انا عارف ان انت نفسك تعمل لايك وتشترك لكن انت نسيت. انزل اعمل لايك واشترك وكمل معايا.
بصراحة الموضوع على المنصات التانية أسهل، والمنصات دي تيك توك، كواي، انستجرام، تويتر، لينكد إن، بنترست، كورة، كل المنصات دي مفيش فيها أرباح داخل المنصات، وبالتالي هما ما بيدققوش بشكل كبير على المحتوى اللي أنت بتحطه في المنصات دي. يعني أنا ممكن أستخدم أي فيديوهات على المنصات دي، ممكن، لكن بشوية شروط هنقول عليها. طيب أنا أساسا بروح للمنصات دي ليه وهي أصلا ما فيهاش أرباح؟ طبعا انت لما بتبدا على اليوتيوب انت بتعمل بيزنس، فانت عايز الناس تعرفك وتبدا تنتشر، وانت لو اقتصرت بس على نشر فيديوهاتك في اليوتيوب فانت هتكون حرمت نفسك من عدد جمهور كبير مش موجود على اليوتيوب لكن موجود على انستجرام، تويتر، كورة، بنترست، اماكن تانية كتيرة. فانت المفروض تنشر، يعني تبقى منتشر في المكان، منتشر في كل حتة على قد ما تقدر، وبالتالي انشر محتواك في المنصات دي. طيب ايه النقاط المهمة اللي المفروض تاخد بالك منها؟ ان كل منصة لها حقوق ملكية في موضوع الموسيقى، فانت لو خدت موسيقى من مكتبة اليوتيوب مجانية ورحت نشرت على الفيسبوك ممكن يجيلك سترايك او يجيلك ان انت عندك مشكلة في الموسيقى بتاعتك. ليه؟ لان اليوتيوب المكتبة بتاعته خاصة بيه هو، والفيسبوك له مكتبة خاصة بيه، لكن في معظم الاحوال دي بتعدي. لكن لازم تبقى عارف النقطة دي، ان كل منصة لها حقوق الموسيقى الخاصة بيها، يعني ما ينفعش تجيب من الفيسبوك تستخدم على اليوتيوب والعكس. طيب من الحاجات المهمة جدا برضو راعي خوارزميات المنصة اللي انت بتنشر عليها، بمعنى ان انت ما تنشرش فيديو نص ساعة على الانستجرام مفيش حد هيتفرج عليه، وانت اعرف خوارزميات كل منصة انت تشتغل عليها ازاي. طب لو انت مش عارف خالص اكتب على الشات جي بي تي حبيبنا كده نصائح لنجاح الفيديو على التيك توك وشوف السحر اللي هيطلع لك هيكون عامل ازاي. ما تنشرش فيديو من منصة لمنصة تانية ويكون عليه لوجو المنصة، عشان ده مش مقبول وممكن يعمل لك مشكلة. في ناس بتعمل فيديوهات على التيك توك نفسه، لما تنزل الفيديو بتلاقي ان الفيديو موجود عليه علامة التيك توك، ونفس الكلام بالنسبة للشورتس على اليوتيوب، وبالتالي ما ينفعش تستخدم الفيديوهات دي. طيب ايه الحل؟ عندك حلين، اما ان انت تدخل على اي موقع يشيل لك اللوجو، وده موجود ومتاح، دور بس على الجوجل ريموف ووتر مارك فور تيك توك هتلاقي 50 موقع يطلع لك، ارفع الفيديو عليه هيطلع لك بدون علامه مائيه. طب الحل الثاني ان انت ما تعملش الفيديو على التيك توك نفسه، اعمله خارج المنصات سواء الشورتس او التيك توك، تمام؟ وبعد كده انت اعمل له المونتاج وتحكم فيه انشره على اي منصه انت عايزها. ركز جدا على فيديوهات الشورتس والريل عشان دي اكتر حاجه فيها انتشار في الوقت الحالي. انا عندي تقصير كبير في الموضوع ده، لكن انا حاطط لستة كبيره ان شاء الله هبدا اسجلها ونشتغل عليها مونتاج بحيث تنزل في الوقت الحالي. بس مشكلتي في الريلز والشورتس ان انا ما بحسش ان انا قدمت الفايده اللي انا عايزها في الفيديو اللي هو قصير، بيعتبر دقيقه في الشورتس وتقريبا دقيقه ونص في الريلز. حط رابط قناتك طبعا تحت الريلز وتحت الشورتس واي فيديوهات انت بتعملها. ولو انت موجود على الانستجرام او على التيك توك انت ما بتقدرش تحط غير رابط واحد بس في البايو. طب الحل اللي انت تعمل ايه؟ تستخدم موقع لينك تري زي ما انا عامل كده على التيك توك. انا استخدمت الموقع ده، اداني امكانيه ان انا احط حوالي 5-6 روابط عشان اقدر اوجه الجمهور اللي هو حابب يشوف القناه بتاعتي او يشوف الكورسات اللي انا بقدمها. خلي الفيديوهات اللي على المنصات دي بتسوق للفيديوهات على قناتك على اليوتيوب، يعني ممكن تعمل فيديو من جزئين، الجزء الاول تعمله على الفيسبوك والجزء الثاني تعمله على اليوتيوب، وتقول للناس طبعا في الفيسبوك الجزء الثاني هيكون موجود على اليوتيوب. فده هيخلي عدد كبير من الناس اللي شافوا الفيديو ده بعد ما انتشر طبعا اكتر على الفيسبوك يروحوا لك على اليوتيوب. ودي استراتيجيه مجربه وناجحه جدا، جربها وادعي لي. اولا واخيرا من اهم الحاجات ان انت لازم تكون بتصنع محتواك بنفسك، وده الاهم، وبتقدم محتوى فعلا مميز عشان توصل لنتائج رائعه. رغي رغي رغي، بس صدقني معلومات مهمة جدا. طيب دلوقتي ايه افضل وقت بالنسبة لك ان انت تسجل فيه؟ بصراحة انا عن تجربة افضل وقت ان انا اسجل فيه الفيديوهات بعد صلاة الفجر. اصلي الفجر وابدا اسجل فيديوهات، بلاقي ذهني حاضر، اخطائي اقل، حتى لو عايز اكتب محتوى بكتبه. بجد جرب وادعي لي. مستني رايكم في التعليقات وتقولوا لي انتوا بتعملوا ايه. نصيحه برضو مهمه جدا، لما تيجي تسجل سجل اكتر من فيديو في نفس الوقت، هتلاقي انتاجيتك اسرع وافضل بكتير. لو انت كتبت المحتوى في خلال اسبوع وجيت في الويك اند وسجلت 3-4 فيديوهات، فانت كده عملت لك تقريبا فيديوهات نص الشهر، هيبقى انتاجك افضل بكتير واسرع. طيب حاجة مهمة بقى برضو، هل ينفع ان انا استخدم من الفيسبوك ومن السوشيال ميديا التانية فيديوهات واحطها على اليوتيوب؟ بصراحة اليوتيوب كاتبها صراحة ما ينفعش، وده غير مقبول المحتوى ده.
طيب ايه الطريقه اللي ممكن ينفع بيها ان انت تجمع الحاجات دي وتبدا تتكلم عليهم وتصيغهم انت بطريقتك، لكن تغير في المحتوى، مش تغير في المقاسات، لا تغير في المحتوى نفسه كمحتوى، بحيث ان انت في الاخر قدام اليوتيوب ان انت ما نسختش المحتوى زي ما هو، انت صنعت محتوى، جمعت مجموعه من المقاطع واتكلمت عليها او حللتها، فانت ضفت لها قيمه، وبالتالي المحتوى ده هيتم قبوله بنسبه كبيره. لو جمعتهم زي ما هم وحطيتهم في قناه وصلت ل 300,000 مشترك واتقفلت وكانت بتتبع الطريقه دي، بيجمعوا الفيديوهات زي ما هي بالظبط ويحطوها عندهم في القناه، وفي الاخر قنواتهم اتقفلت. طيب بالنسبه للربح على اليوتيوب والربح على الفيسبوك، بصراحه في اراء كتيره متضاربه في الموضوع ده، لكن اللي انا شفته ويعني تقريبا هو ده اكتر شيء مقنع، ان تقريبا الربح على الفيسبوك اقل بكتير، يمكن يوصل للخمس الربح بتاع اليوتيوب. اليوتيوب في ال1000 مشاهده في المحتوى العربي بيديك ما بين نص دولار لحد دولار ونص تقريبا، والمحتوى الاجنبي يمكن من 4 دولار ل 7 دولار، لكن الفيسبوك ساعات بيوصل لل 1000 25 سنت فقط. وطبعا احنا ما بنتكلمش على المشاهدات، احنا بنتكلم على الاعلانات، عشان في ناس هتعلق تقول لك الربح على الاعلانات. طبيعي الربح على الاعلانات، بس احنا بنحسبها عن طريق المشاهدات، عشان دي الطريقه اللي اليوتيوب اداها لنا نقدر نحسب بيها موضوع الارباح. فبصراحه الموضوع انا شايفه مش جاب همه قوي، وفي ناس كمان عملت ريلز بعد تقريبا ما جاب 2 3 مليون جاب 60 دولار، فطبعا ارقام تعبانه جدا انا شايفها مش مناسبه. زائد ان الربح على الفيسبوك كمان غير واضح، يعني حتى طريقه التسجيل لما الصفحه تترفض تعمل ايه، لكن اليوتيوب كل الحاجات دي فيه واضحه حتى ولو كانت صعبه. ولو انت عايز تتعلم اكتر من 20 طريقه رائعه جدا ومربحه على اليوتيوب بدون ما يكون عندك اعلانات ادسنس، يعني انت مش محقق الشروط، شوف كورس 10 اكس يوتيوب بسعر بسيط جدا موجود في الرابط، هيفرق معاك جدا وهيغير وجهه نظرك عن اليوتيوب. شكرا لكم، كان معاكم احمد ممدوح، اشوفكم في الفيديو اللي جاي، سلام.